النشاط والمرح الذي نال اعجاب الحاضرين من زوار المدينة او من الجمهور الحاضر ومن وسائل الاعلام المشكورة التي جاءت بقوة لتغطيه فعالية هذه النسخة. هو الفائز الثالث. يسلموا كاظم بوطيب، مدير بطولة دولية الرابعة لسباق النوادل، وكان نادي على الرتبة الأولى، كان هو الفائز الأول. قدم له الدرع السيد صلاح شاكور، مدير أكاديمية الطبخ. إذن صور تذكارية لكل من فندق 5 نجوم ذات من طرف Canal Tanger في البطولة الوطنية الرابعة لسباق النوادل المقام ب Marina Bay بمدينة طنجة. الوطني. محمد افلاد، جيت في المرتبة الثالثه. كنشكر هذه المسابقة. الوقاية المدنية. اللي كانت منظمه، والحمد لله داز المسابقة في مستوى، وكنتمنى القوات كل سنة إن شاء الله يا المساعدة. ربي يدوز هادشي بسلام وتكون الدورة كل عام مع شكرا. شحال الرتبة ديالك؟ قلتي لي الثاني حيت اللي الثاني. شرط. كيفاش كان السباق؟ كان السباق مزيان، مشينا بلاتي علينا، بقينا حنا الخاره، والحمد لله شي طاحت له شي لا، والحمد لله تقبلونا. كانت اول مشاركة عندي معاهم في هذه المباراة هذه ان شاء الله، وجاتني مزيانه حلوه. كنطلبوا الله تعاود ان شاء الله شي مباراة ثانيه. كنعاونوا الناس camareros، كنزيدوا نشجعوهم، وشكرا. الرتبة الاولى، كيفاش كانت السباق اليوم؟ المغرب. قاسي شويه. كان التنافس اليوم، شفنا انك كنتوا غاديين. الزوارق بطنجة. كان التنافس قوي. طنجة Marina Bay. كان الريح واقيلا. شفنا كنا اللهجة ديالك ماشي طنجاوي، كناسي. مشرف. الله عبد الرحمن، مقيم في الاندلس، مدينة قرطبه. انا كنت نشتغل نادي يعني serveur camarero بالاسبانيه، وجيت نحضر هذه المسابقة ديال النوادل هنايا في مدينة طنجه. شرفني انني نحضر هذه المسابقه، ونتمنى ان تكون مسابقات عندنا في الاندلس يشجعوا الشباب، ونتمنى انهم الشباب يتفاهموا بانهم خصهم الا بغاو يطلعوا لاوروبا خصهم يطلعوا بواحد ال profession، بواحد الصنعه، يتعلموا الصنعه، يقراو، يجيو واجدين، لان بنادم الا ما كانش واجد وما préparé ش راسو ما يبقاش عاد يفكر يمشي للغربه. والغربة خصك تمشي préparé. نركز انا على ال préparation مزيان، نركز على التعليم، نركز على انك تكون عندك المهنة ديالك، الصنعة ديالك، تمشي معزز مكرم، باش دغيا ما تفوتش عام عامين تولي gérant، تولي انك تحكم انت في الناس ديال الهي، تولي تعلم، تولي دير بزاف د الحوايج، وتكوين مورا تكوين مورا تكوين مورا تكوين. حيت هذه المهنة هذه الحمد لله انها تطورت بزاف، ما بقاش غير يهز الطبسي، ولات تخدم بالراديو، بال commande، بالموبيل، بالتكنولوجيا. خاصك تعلم كي دير تهضر مع ال client، كي دير ت servir، كي دير تبيع، يعني كلشي ديرو en même temps في البلاصة. هذه ماشي صنعه سهله، ونتمنى للشباب انهم يتعلموا مزيان. شكرا للجميع والله يعاون الجميع.